لكي شوفي الشرطة ببيتنا، معناها هن اجوا لهون مشان يعتقلونا. اجيت لهون لحتى اتدرب قبل ما اتزوج شاب مناسب. انا بتمنى ما يواجه ابي الاحراج بسبب هالشي. لكي شو رح يصير هلا؟ ما بدي روح على السجن. بكفي اسكتي هلا، اذا بتضلي خايفة لهالدرجة الشرطة رح يشكوا فينا ورح يعتقلونا. هذا بيت كبير الضيعة والشرطة بيجوا لعنا وما حدا بيعرف الحقيقة. لا تقلقي، يلا امشي. لا لكي أنا خايفة، ما بدي فوت على البيت، امشي نروح. يلا نمشي. يلا. فاردان أنت معك حق بهالشي، لأنه براغيا بدها تقضي حياتها مع تيجي، وإذا أنت ما عندك مشكلة بهالشي ليش لأنا أتدخل؟ بايال صدقيني أنا ما بدي أجرحك بنوب بالحكي. أنت فيكي تحكي اللي بدك إياه وفيكي تشرحي لي أي شيء ببالك. أيوة شو الفايدة هلا؟ أنت وبراغيا صرتوا أصدقاء ومبين أنكم مبسوطين بصداقتكم، لهيك. إيه بايال أنت معك حق، بس فاردان أنت بتعتبر براغيا رفيقتك؟ إيه. لكن أنت لازم تعطيها وردة لونها أصفر. أصفر؟ أنت وبراغيا صرتوا رفقات هلا، والرفقات بيهدوا بعضهم ورد أصفر. بايال أنت شو عم تحكي؟ وردة لونها أصفر؟ ليش خايف لهالدرجة؟ بايال هذا مو. طلع شوف هالوردة شو حلوة، عن جد هالوردة كتير حلوة، روح واشتريها. بس يا بايال. يلا فاردان رجاء روح واشتريها. ورجيني هي لو سمحت. هي؟ رح تهديها وردة لو شو ما كان لونها هالوردة. حضرة المفتش، أنا بفهم ليش أنت جاي لعنا وعم تسأل كل هالأسئلة بخصوص هالموضوع بالتحديد، بس اسمح لي أقول لك نحن بنعرف تيتلي كتير منيح، وبنعرف إنها حاولت توقف بردان سينغ عن هالتصرف وأنقذت بنته كمان، بس تيتلي أكيد ما بتحاول إنه تأذي أي شخص بحياتها. حضرة المفتش ولا حدا بعيلتنا ممكن يعمل هيك شي بنوب، لأنه بالحقيقة نحن عيلة بتحترم القانون وعنا ثقة كتير كبيرة فيه. حضرة المفتش، أنا بعتقد إنه تيتلي ذكية وشاكك إنه هي المتهمة. اسكت. شو قال؟ لا سيد أهلاوات، نحن عنا ثقة كتير كبيرة فيك. أنا أجيت لهون لأنه حسيت إنه من واجبي خبرك بالحادثة اللي صارت. كانوا شابين، واحد منهم غطى وشه والتاني كان مغطي راسه، وما حدا بالضيعة تعرف عليهم، وهن كمان كانوا ماسكين عصايات. هلأ صح بعض أهالي الضيعة شافوهم بس ما حدا تعرف عليهم، لهيك لو سمحت ساعدنا بالتحري عن هالقضية. أي أكيد أكيد. يلا سلام. مع السلامة. سيدي لازم نفتش هالمكان، ما بنعرف يمكن نحن نلاقي شوية أدلة تفيدنا بالقضية. ما بتوقع إنه السيد راغوفير كان واثق كتير بحاله، بس إذا في عندك شك منروح ومنفتش. يلا روح فتش هنيك ورح فتش أنا هون.